اذا ما طيب في ماشي بدون صدى ايكو الله عندناش بيكسر عندنا ابي وكم لله من لطف خفي يدق خفاه عن فهم الذكي وكم لله من لطف خفي يدق خفاه عن فهم الذكي وكم أمر تساء به صباحا وتأتيك المسرة في العشي وكم يسر ناتى من بعد عسر ففرج كربة القلب الشجي إذا ضاقت بك الأحوال يوما فثق بالواحد فرد العلي فثق بالواحد الفرد العلي نقيب نقيب.